أمطار غزيرة ورعد. الأرصاد تعلن بدء حالة عدم الاستقرار الجوي. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أتمنى من الله أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. أعلنت الهيئة العامة للأرصاد الجوية عن بدء حالة عدم الاستقرار الجوي لوجود منخفض جوي بالقرب من سواحل مطروح والسلوم. وأشار خبراء الهيئة أن هذا المنخفض يعمل على تكوين السحب الممطرة، وتكون متوسطة إلى غزيرة الشدة، يصاحبها البرق والرعد أحيانا ويتساقط معها كرات البرد. ثم يتحرك المنخفض الجوي إلى الإسكندرية بعد ظهر اليوم. وأوضحوا أن غدا الثلاثاء توجد أمطار على القاهرة والوجه البحري والسواحل الشمالية وجنوب سيناء وسلاسل جبال البحر الأحمر. والطقس سيكون معتدلا على القاهرة والوجه البحري، مائل للبرودة على السواحل الشمالية، ودافئ إلى معتدل على المناطق الجنوبية. نهار شديد البرودة ليلا على أغلب المناطق. وتابع الخبراء تواصل فرص سقوط الأمطار حتى نهاية الأسبوع على السواحل الشمالية فقط، كما تنشط الرياح على أغلب المناطق وتكون معتدلة. وتسجيل درجات الحرارة تتراوح على القاهرة ما بين 18 ل 20 درجة نهارا، و8 إلى 9 درجات ليلا، و19 11 على السواحل الشمالية. بينما تسجل المناطق ما بين 20 حتى 23 درجة نهارا، و8 حتى 15 درجة ليلة. وبكده يكون الخبر خلص. أتمنى تعمل لايك وشير للفيديو وتشترك معنا في القناة لو لسه ما اشتركتش. شكرا لمتابعتكم.